بس اقف. ما تعرفش كانوا بيألفوهم ايه زمان. هو تيم السيلز ده يا جدعان من ألعن. اهلا الرجال. اهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله الكالت. والواحد والله العظيم هبقى حافظها كده، هي داخله يعني اهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله الكالت، حتى لو بودكاست. يعني انا الحلقه اللي فاتت قلتها اهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله الكالت وهو بودكاست، وانا والراجل متفقين ان ده بودكاست، وظهري اتقطم من كتر اللاويه بتاعت الكراسي. بس يلا كله في ايدك كنت. يلا بقى خلينا نبدا في الحلقه الجديده، وكفايه صداع ورغي ونخش في الحلقه الجديده. بس قبل ما نخش ما تنساش اللايك والسبسكرايب يا ولد، عشان النهارده في فقره جديده. هضطر انزل واسمع مشاكل الناس عامه. ما تخش يا ابني، خش يلا خش. حلقة النهاردة عن الجيم. وما هو الجيم عزيزي المشاهد؟ الجيم هو مكان لممارسة الرياضة. انت لو تنبل وعضلاتك كلها بايظة هتضطر تروح الجيم، عشان لما يبقى عندك حاجة و40 سنة يا معلم ما تبقاش رحت في داهية وتبقى عضلاتك كلها مكسرة، لا يبقى عندك شوية عضلات كده تمشيك وتمشي معاك الدنيا. بس ده كان زمان. الراجل بتاع البيكيا الثانوي جه اهو. الجيمات عزيزي المشاهد زمان كانت بتبقى يا اما فوق سطوح يا اما في جراج، في منطقة مستخبية بمعنى صح. ما ينفعش يبقى في جيم باين للعالم كده وللعامة والدهماء. ليه؟ لان هم يا عزيزي المشاهد كانوا مجرد اقليات. يعني انت هتروح جيم يا مش هتروح، ما ينفعش. حتى ما كانش في بقى سوشيال ميديا وريلز وتعالى غير حياتك والحوارات الفاضيه دي كلها، ما كانتش موجوده. هو انت شخص من الاثنين، يا رحت الجيم وجسمك شبه الشحات مبروك، يا ما رحتش الجيم وشبه احمد حلمي. هو الاثنين ما لهمش تالت. بص تعالى اتفضل معايا. بص يا عم، بص معايا اتفضل. والجيمات البلد يا عزيزي المشاهد ليها ستراكشر معين وليها كود معين لازم نمشي عليه. اتفضل هات ورقه وقلم معايا واكتب يا استاذ. اتفضل اكتب عدد 1 لمبه نيون هتنور المكان كله، ملناش دعوه، هي اوضه هتنورها، ما تتكلمش معايا. اكتب عدد لا محدود من الضنابل الاسمنت مجهوله الهويه والمصدر والوزن. ليه بقى؟ لان ال5 كيلو منها بتفك دلوقتي بالمرتاح 25 كيلو. ثالث حاجه جهاز ظهر اختياري. ده اختياري ما كانش موجود عند كله، لان انت كنت ممكن تلعب ظهر بالبار عادي، تلعب بار وتعمل كده اللي هي البتاع دي. الظهر اختياري مش موجود عند كله. دكه حداده للبنش، وانت وذوقك بقى تنجدها يا ما تنجدهاش. يعني انت ومقدرتك الماديه. يعني صاحب الجيم لو مقرش شويه ومعاه فلوس هينجدها، هيحط عليها شويه سفنج. خلاص مش متنجد، يلعب بقى على الحديده دي. وعدد 1 حمام. اصل اكيد ده مش حمام، مش حمام، ده عباره عن اوضه عامله نفسها حمام ومليانه حقن فاضيه. تسالني ليه بقى الحقن الفاضيه دي؟ عشان الرجاله كانت بتضرب. وتقريبا ده رحله الحمام قبل ما يبقى لوكر روم. لما بقى لوكر روم بقى ما تلاقيش فيه الكلام ده. بلدي تلاقي السرنجات متفضيه ومرميه على الارض، الحمامات وسخه ومفيش كابينات. بص بلدي طرطر في مكانك، ما تتكلمش. ايه انت مش راجل ولا ايه؟ وده اللي يوضح لنا ليه الناس كانت بتخاف من الجيم. لان كان في ساعتها هاله كده ان الناس اللي بتروح الجيم دي عماله تضرب هرمونات، والهرمونات دي خطر ومش عارف ايه وحوارات بقى. تروح تتفرج على فيديو محمود اسماعيل، يعني روح. وده يوضح لنا ليه الفئه الاكتر من الشعب كانت بتخاف تروح الجيم، لانه كان مليان ضرب. دي هم كانوا كده، احنا هنضرب يا رجاله. جيم حمام يعني ضرب، مفيش اكتر من كده. سهله اهي، جيم حمام ضرب. صح، انت صح. ليك دقيقه مشاهده زياده. طبعا يعني ده ما قبل عصور الطبيعي يكسب يا كابتن طبعا. يعني ورغم العبثيه والحوارات اللي انا بقولها دي وقله الجوده وقله الامكانيات وحاجه نيله، ولكن ما شاء الله كان بيطلع وحوش. تعرفش جيل زمان ده فيه ايه؟ يعني تعالى لاعب اي حد كده، خالك مثلا او عمك او ابوك لو كان بيروح جيم، في اكيد حد في عيلتك كان سحب في الحوار ده كده. لعبوا ريس، لو ذكر لعبوا ريس عشان تتهني. لا يتمسح بيك بلاط الحمامات البلدي. الناس ما شاء الله والله. يبقى مثلا راجل كبير وبتلعبوا ريست، وانت لو بتفلق البارات بال50 وال50 هتخسر. ما تعرفش فيه ايه، ما تعرفش كانوا بيألفوهم ايه زمان. هو هتخسر. ما شاء الله يا رجاله، ما شاء الله. قول ما شاء الله في الكومنتات. يلا قول ما شاء الله في الكومنتات، ما تبقاش تنح. بس الدنيا اتغيرت عزيزي المشاهد زي ما احنا متعودين في كل حلقات سلسله الكالت. الجيم دلوقتي ما بقاش اوضه نيوم بلمبتين، لا ده ممكن بقى يبقى دور واثنين وثلاثه. ومش بس كده، الجيم ما بيبقاش للمتكحرطين. يعني انت لو متكحرط زمان دي قدام مكانك يا معلم. خلاص انت هتروح الجيم هتعمل لك عضلات ومش عارف ايه. لا الجيم دلوقتي يا اساتذه بقى بيستهدف الطبقه بتاعت كلاس ايه. انا سبتك، انت عايز تتدرب مع كلاس ايه، روح اتعامل معاهم بقى وشوف مشاكلهم، عشان انت ما عشتش اللي هم عاشوه.
للاسف دلوقتي بقى فيش حد عادي بينزل الجيم، كلهم بقوا كباتن بعد ما عملوا 2 كيلو عضلات، وكلهم بقى بيلعبوا بالتكنيك الصح، انت بس اللي بتلعب بالتكنيك الغلط. وللاسف ما فيش حد ما بقاش مش طبيعي غيرك انت، حتى لو ما اخدتش حاجه، حتى لو ما اخدتش حاجه كتب، حتى لو ما اخدتش حاجه، كله بقى الطبيعي، كله دلوقتي بقى الطبيعي يكسب. ماشي مبروك عليا. وحوار الجيم ده مستفز جدا جدا من اوله لاخره، فتعالى ناخدك رحله لو عايز تشترك في الجيم. المرحله الاولى السيلز. تيم السيلز ده يا جدعان من العن ما انجبت البشريه، منه لله صلاح ابو المجد. ليه بقى؟ لان انت لو ربنا كرمك ورحت جيم ليه سيلز وبعت رساله، انت هتبعت رساله بس بتستفسر عن اسعار، بعت رساله المفروض الرد هيبقى بايه؟ برساله زيها. طبيعي انا بعت لك رساله تبعت لي انت رساله؟ لا، هو بيتعامل على انه صاحبتك، في ود يعني ما بينك وبينه وكده، يعني لازم يكلمك، هو لازم يكلمك. طب يا جدعان انا عندي مشكله بقى مع الحوار ده. ليه؟ لان انا شخص ما بحبش اتكلم في التليفون، ما بطيقوش، والحمد لله يا رب، الحمد لله الشبكه مساعداني وزي الزفت. هو مصر هكلمك وهقول لك على الباقات النهارده واسعار كل الشهور النهارده ودلوقتي. اقول له يا ابن الحلال انا ما عنديش شبكه والله العظيم، ممكن ابعت لحضرتك وات؟ حلو، ابعت لك وات، كلمه سهله جدا، ابعت لك وات، ابعت لي مسج، لا هيتصل واتس. السخافه وصلت ان هو هيتصل واتس. اتصل خلاص يا عم، خلاص ما هو برميل رخامه خلاص، هضطر يعني اجنب توحدي ده شويه وهرد عليه. رديت، انت رديت خلاص، مش هتنتهي هنا. انت لو عايز تشترك 3 شهور هو مش هيسيبك غير لما تشترك سنه. اللي انا مجبر اشترك دلوقتي؟ مش مجبر، انا حر يا اخي. انت هتشترك غصب عنك، لانه مش هيقفل المكالمه غير لما يخليك تشترك سنه، مش شهر 2 حتى ال3 شهور، لا هتشترك سنه. احتمال انام وانا سايق وبفكر اتقلب، فعشان يعني بعد الشر عليك يعني. قسما بالله العظيم اتقلب معاك، مش هسيبك، لا يمكن. ماشي حكر. انت بتشتمني؟ لا ما اقدرش. وطبعا انت المكالمه دي مش هتبقى عاديه، المكالمه دي هيبقى فيها اوفر وخصم على الاشتراك السنوي بنسبه 55%، والاشتراك ده هيخلص النهارده، لان احنا بنقفل الدفتر النهارده. لو مكلمه في اول الشهر، في نص الشهر، في اخر الشهر، دايما هيبقى فيه اوفر على الاشتراك السنوي هيخلص النهارده. مثلا انت معاك 2000 جنيه، او هيقول لك زود عليهم 7 يا استاذ وتعالى اشتري. الاشتراك السنوي ده نازل من نازل بقاله حبه اخره النهارده، فحاول تشترك في الاشتراك السنوي هتكسب. لو فكرت هي محصله بعضها. بيتكلموا صح. احنا اللي غلط يا رجاله. اشتركت خلاص احنا اشتركنا يا رجاله، اشتركنا في الاشتراك السنوي اللي مش هنروح منه غير اسبوعين. يلا اطلع اتمرن، اطلع يلا، اطلع غير. الف مبروك يا كوتش، الف مبروك، يلا اتفضل. وانت لو لسه دي اول مره ليك تخش جيم، فللاسف انت صدى سهله لكل الكوتشات اللي فوق. ليه؟ لان هو هيلاقي واحد جديد هيقول له تعالى هديك تمرينه، ويديك تمرينه فعلا في 2 في 3، وبعد كده يسحبها منك، يقول لك ادفع بقى يا معلم، ادفع يا معلم. ده برايفت تريننج، ده اللي انا كنت بعمله معاك، ده اسمه حاجه اسمها برايفت تريننج، واللي اتكسر ده ما بيتصلح، ولازم تشتري بقى، لازم تشتري برايفت تريننج معايا. انزل تحت بقى معاه في الجيم، حلوا بقى الموضوع ده. هات حد يحل في الموضوع ده. ايه انت جايب عضلاتك بس ولا ايه؟ انا مش فاهم. وليلك يا سواد ليلك لو سالك التمرينه دي مين اللي جايبها لك بقى، لو انت شخص قديم وقلت له ده اونلاين تريننج، بجد انت اتحطيت في الليسته الغلط، خلاص انت حفرت قبرك بايدك، لان هو هيضرب لك مفك في التمرينه كلها بقى. عارف الصناعيه؟ هو هيعمل لك زي الصناعيه كده بالظبط. مين اللي كان شغال قبليه في التمرينه دي يا باشا؟ مين اللي كان بيدرب قبليه هنا؟ التمرينه دي غلط، خلي بالك التمرينه دي غلط، انا بقول لك يعني انا بعمل اللي عليا. هو في بيف بينهم كده عامل زي البيف اللي كان بين سواقين الاوبر والتاكسي اول ما طلع، في بيف داير كده ما حدش عارفه غير الناس دي. فلو سمحت اوعى تعمل كده يا ريت، يعني انا بستأذنك كأخ خايف على مصلحتك، اوعى تعمل. بتمرنه مين اللي قال لك؟ ما انا ما شفته على النت، انا واحد مطلع، عايز ابقى الطبيعي يكسب. يا عم انت مالك؟ خلاص روخت بتاع السيلز والاستاذ الكوتش اللي فوق، هتقابل بقى العيال اللي فوق في الجيم بقى. يا نهار اسود على الشخصيات الضحله ده. ايه ده يا جدعان؟ ايه العيال دي؟ عارفين محمود الدره ده مش واحد، ده في كتير منه ياما. اطلع اي جيم هتلاقي فوق محمودات الدره كتير كده مفرطين، اللي بيسأل ده طبيعي ولا مش طبيعي، واللي باصص للتاني في تمرينته، واللي بيكلمك عن قد ايه هو جامد والتكنيك بتاعه صح، وان الفيديو بتاع مش عارفه ايه ده غلط، ولا ده انا اللي بلعب صح، وشوف بقى بص بيلعب غلط ازاي. يا عم ما تخليك هو يا عم راضي ان هو يلعب غلط، يا عم انت زعلان ليه؟ كميه شخصيات ضحله. طبعا مالناش دعوه بالناس اللي ربنا هديها المحترمه، انا ما بتكلمش عن المحترمين يعني، انا بتكلم عن الحاجات اللي بتستفزني مش اكتر. اللي هلاقيه بقى في الكومنتات بيقول لي مش عارف ما في ناس كتير بتتمرن صح ومش عارف ايه، انا عارف والله. شكرا على اضافتك. بقول لك على حاجه، ما تيجي نتمرن يعني، ايه رأيك نجرب حاجه جديده؟ والله تيجي نتمرن، نروح الجيم، نروح نتمرن ونرجع، ما نعملش حوارات. تيجوا نصوم رمضان زي ما قال الكتاب، تيجوا
معلش بس معلش طلب كمان، هطلب حاجه كمان بعد حوار التمرين ده. يا ريت استاذ خلص تمرين بالدنابل، وانا عارف ان هو يعني طلب وقح جدا يعني، انا عارف معلش انا متاسف جدا. خلص تمرين بالدنابل وتروح تحطها مكانها، ويا سلام لما يبقوا جنب بعض، يعني ما تحطيش هنا 10 وهناك 10 كمان. التالتة انت عارف هتبقى فين. انا كده مش فاميلي فريندلي، انا كده مش فاميلي فريندلي. خلصت الجيم خلاص، انت راوغت التيم بتاع السيلز، وراوغت الراجل الكوتش اللي واقف فوق، وراوغت العيال اللي في الجيم المستفزه اللي بتفضل تنطور الدنابل. عايزين نبني جسم برضو، خلي بالك الجيم لازم يبقى معاه حد يقول لك بقى تعمل ايه، فهتلاقي الدنيا ماشيه فين. ده بيقولوا في اونلاين كوتش مش عارفه ايه، اونلاين كوتشنج حلو. طب اونلاين كوتشنج حلو، ما فيش كلام يعني. هو النت دخل مصر ما بعد الكورونا، قبل الكورونا ما كانش فيه نت طبعا. الكوتشنج ده حوار تاني لوحده خالص بقى. ليه بقى؟ لان كل من هب ودب بقى اونلاين ترينر او كوتش او اي حاجه بقى اي حاجه. هو لازم يسمي نفسه، يبقى في المنظومه طبيعي، يبقى شخصيه عاديه، لازم يسمي نفسه. هو زاد 2 كيلو عضلات خلاص، الراجل زاد 2 كيلو عضلات، هيبقى معاكم، هيبقى مع العامه والدهماء اللي بيتمرنوا في الصاله؟ لا، لازم يبقى ليه هيبته يعني. الراجل زاد 2 كيلو عضلات، وان شاء الله هتبعت له مسج وهيرد عليك باسعار الباقات. والمصيبه ان كلهم نفس الشكل، نفس الماركتنج، نفس كل حاجه، نفس الريلز، اسطمبه، هي نفس الاسطمبه هنستخدمها. طبعا احلى مسا للكابتن آسر دايتان شيت، كابتن مؤمن ماهر، والرجاله الكبيره كابتن سمسم سوي، والرجاله طبعا سياده القائد، كل الناس اللي انا ما اعرفهاش الاوجيز، كلكم طبعا فوق الراس يا كباتن. بس انا بتكلم عن الهيجه اللي طالعه دي يعني، انا اسف، انا بحبكم جدا والله العظيم. الحوار ده بيفكرني بمعضله كشك المدرسه. اسالني ايه هي معضله كشك المدرسه؟ دلوقتي انت لو في مدرسه وفي كشك جه فتح جنب المدرسه، الكشك ده طبيعي هيكسب. ليه؟ عليه طلب كبير. شوف كل يوم صبح وليل، صبح وظهر وليل، في ناس في رجل عليه، في ناس هتشتري. فالمصريين هيسكتوا؟ لا، هيروحوا يفتحوا كشكين جنبه، كشكين 3 تكشاك كلهم جنب بعض بنفس كل حاجه، هيبيعوا نفس الحاجه في انتظار ان هم يكسبوا. الارزاق على الله يا عم، الارزاق على الله، الارزاق على الله. بس انا بقول اكيد مش هيكسبوا كلهم زي اول واحد، مستحيل. اهو ده اللي بيحصل بالظبط الاونلاين تريننج او الاونلاين كوتش. هم لقوا حاجه بتكسب، فخلاص كلنا هنفتح نفس الحاجه دي، وكلنا هنبعت نفس البلانز، وكلنا هنعمل نفس الحاجات. طب ما تجرب تغير كده يا معلم، يمين ولا شمال، ربنا هيكرمك يعني. جرب تعمل حاجه جديده. ايه رايك نشوف احنا كمان حاجه جديده نعملها وتجيب منها فلوس؟ لا، هنبقى ناس بنفكر. لا، حاجه اخيره والنبي بلاش فيديوهات الترانسفورميشن اللي انت بتبين فيها قد ايه يعني للاسف كان الراجل تخين ومعاق وما بيعرفش يتكلم واهتم. الفيديوهات دي بتستفزني جدا. وعشان انا راجل ديمقراطي، انتوا تسمعوا مشاكلي وانا اسمع مشاكلكم، نزلت ستوري على انستجرام. لو مش عامل لي فولو اتفضل خش اعمل فولو واعمل لايك، سبسكرايب للقناه وشير عشان نجيب 2000 سبسكرايبر. شكرا على ال1000 يا رجاله. فانا بعد ما نزلت الستوري، الرجاله الجدعه ردت عليا بمشاكلها وانا اخدها مشكله. طبعا انا قلت لو عايز اسمك يتقال قول انا عايز اسمي يتقال، لو مش عايز اسمك يتقال منشن ده برضو وانا هقوله، ومش هقول اسمك يعني قصدي. بس ما حدش قال حاجه، فانا مضطر ان انا ما اقولش اسامي حد خالص. طيب المشكله الاولى معانا دلوقتي البي اللي انا كتبت له قول مشكلتك، كتب مشكلته فعلا. اتفضلوا اسمعوا. دلوقتي انا بحب امينيم ليه؟ كل جيم فاكر انه لما يشغل طلع كولابس كده العيال هتجيب بي ار جديد ويعملوا ابديت البلاي ليست. طيب مبدئيا هو ما ينفعش تشغل اي حاجه في الجيم غير زياد زازا، ده مبدئيا. تاني حاجه دي مشاكل عالم اول، تمام، ما ينفعش نذكرها هنا. تالت حاجه ممكن لو عايز تحل المشكله دي تجرب تصاحب على اللي قاعد تحت في الريسبشن وتقول له يعني عادي، جرب، تخسر حاجه؟ انت خسران كل حاجه. الاستاذ التاني كاتب لي ايه بقى؟ اديتس الاحزان بتاعت التيك توك اللي بيطلعوها. سوري ما ينفعش يلغوا حاجه زي كده، لان دي الماركتنج بوينت اصلا بتاعت الجيم. هم بيلعبوا على الفئه الاكبر، تمام. مين الفئه الاكبر؟ الفئه المفركشه اللي مش هتصاحب او اللي عايزه تصاحب، فلازم تظبط جسمها ومش عارف، دي الفئه الاكبر. فمستحيل يا بيه، مستحيل يسيبوا الفيديوهات بتاعت الحزن دي. طيب المشكله الثالثه معانا، البيبي يقول لي اغرب حاجه ممكن تسمعها، مش عارف تفرق بين الرجاله والستات في طريقه اللب والشكل تقريبا. بس اقف، انت عايز تصحح للمرأة؟ انت اتجنيت؟ من امتى واحنا بنعدل للمرأة يا ابني؟ من امتى؟ المرأة تعمل اللي هي عاوزاه وانت تحط في بقك جزمة؟ ايه هنتعبط؟ دول يقوموا عليها تويتر كله. المرأة تعمل اللي هي عاوزاه وانت كراجل تحط جزمة في بقك، ما تتكلمش. اللي بعده قال لك الفرق نهزر دي. المشكله الرابعه ودي اكثرهم واقعيه الصراحه يعني، مش زي العبث اللي انا عمال اقراه ده، الكوتشز اللي فاكره الجيم بتاعهم مش شغالين فيه. طيب يعني انا مش عارف، بس هي بجاحه وانا خايف اتضرب الصراحه في الجيم اللي انا فيه، فهنمشيها بتاعها. ما تسمع الكلام، في ايه؟ كله خلاص، كله بقى عنده عضلات. انت قلت له انك بتتمرن اونلاين، حد يعمل غلطه زي دي برضه؟ ولا
انت هو يالا الاجهزه دي عشان تنضفوها مش عشان تلعبوا عليها. ايه المشكله الخامسه؟ الجيم عموما. بس يعني فاهمك عامه، يعني انا ساعات ببقى كده، يعني هو عامه باين عليا، يعني ساعات ببقى كده. اللي بعده المشكله السادسه، الاستاذ بيقول لي الفورمه اللي بتبقى في مرايه الجيم وبتختفي في مرايه البيت. عامه ترو عندي برضو نفس المشكله، مرايه الجيم بترفعني بقى. غالبا هو الجيم معمول ان هو يبقى ديلوجنال شامبر كده، انت قاعد في اوضه كلها اوهام، كل واحد بيشوف الوهم اللي هو عايزه. يعني انا بشوف نفسي رفيع في الجيم، صدقني بقى، صدقني، يلا ما كل واحد هيقول حاجه ونصدقه، بس يعني نصدقك عامه يعني. اللي بعده بس يعني التفسير حقيقي ان المرايات اللي في الجيم بتتاخر او بتعرض، هتخليك عامل كده. ايه المشكله السابعه؟ الاستاذ كاتب لي الكسل وهنمشيها الشطاره. مبدئيا منيري مش هيرضى بالكلام ده، كابتن منيري مش هيرضى بالكلام ده خالص، وهيحط لك كلمه شتيمه. انا فضحتك، سوري، كونتنت اتس فور كونتنت يا معلم. بس عامه علاجك عندي، اكتب لك على علاج تمشي عليه، 3 حلقات كل يوم، حلقه قبل كل وجبه، للرياليتي شو بتاع الاستاذه هاديه غالب اللي بتتعالج من الانجاز بتاعها، وان شاء الله يعني هتتحسن. اللي بعده غالبا ما حدش هيبعت لي حاجه بعد كده من اللي انا بعمله ده. ايه المشكله الثامنه؟ الاستاذ بيقول لي الناس اللي بتعبد الكرياتين فاكرين انه بيعمل عضلات في 24 ساعه، والزحمه طبعا. حاسس بيك عامه. في ناس اوسخ من دول كمان، اللي هم بقى ان اللي فاكرين ان الكرياتين ده يعني ده كده كانك بتاخد هرمون، ده مش طبيعي، انت كده انت بتاخد كرياتين، بتاخد كرياتين. وحوار الزحمه لا ده عادي، يعني اللي بيتدرب، في ناس كتير قوي بتخلص ثانويه عامه كل سنه، فده طبيعي. طيب المشكله اللي بعدها، الناس اللي بتتحنيك في التمارين وكارت الكهرباء لما يخلص او النور لما يقطع. عامه مبدئيا انا هقسم المشكله دي لمشكلتين. المشكله الاولى الناس اللي بتتحنيك في التمرين، ودول انا عندي معاهم مشكله لوحدهم. ليه بقى؟ لان العيال دي بتبقى دارسه سياسه واقتصاد في البيضاء. ليه؟ لان هو بيبقى عارف القاعه كلها ماشيه في تمرين ايه وهياخد غيرها، يعني هو هياخد تمرين غيرها، هو هيقرر هو هيبقى المختلف الوحيد اللي في الصاله بتاعت الجيم النهارده يا رجاله. الصاله كلها مثلا بتلعب ظهر، الصاله كلها بتلعب ظهر، هو بقى هيقرر ساعتها هيلعب بنش، مش هيلعب بنش عادي، لا هو هيمسك الديسك اللي هو بتقعدوا عليه ويروح شده وحطه على الجهاز بتاع الظهر كله بقى، اللي هو بيبقى فيه زاويتين ده، وهيقعد بقى، هو هيقعد النهارده هيحط البنش كده، هيحط التانده دي ولا الديسك ده، وهيقعد دلوقتي يلعب تجميعة بنش لوحده. هو هياخد الديسك وياخد الجهاز التاني كمان معاه، هو حر، هو محدش هيعمل عضلات النهارده غيره، والجيم ده ابوه كاتبه له باسمه. ايه المشكله التانيه يا استاذ بتاعت الكهرباء والنور لما بيقطع؟ المشاكل دي احنا ما بنناقشهاش هنا خالص، عادي. قول لصاحب الجيم بتاعك يلم نفسه ويدفع الكهرباء، ايه خليه يحترم نفسه، صح يا مصر. كبير بيقول لي، كبير قوي بيقول لي تيمز السيلز عامه حاسس بيك جدا، وانا فعلا اتكلمت على المشكله دي، وبجد يا رجاله ارحمونا. حوار التيم السيلز ده يا جدعان مستفز جدا، انا مش عايز اكلمك يا عم، مش عايزك تبعت لي رسائل، ولما بقى الاشتراك بتاعك يقرب يخلص هم يشوفوه على السيستم فيفضلوا يلفوا عليك تاني ويتدحلبوا كده عشان تجدد الاشتراك برضو معاهم، فاخدوا هم كوميشن تاني. يعني ليه يا عم الرخامه والرزاله دي ليه؟ طيب المشكله الاخيره معانا واللي استفزتني جدا، الاستاذ باعت لي كاتب لي الاكل والطاقه اللي بتخلص وعدم الاراده. طيب دي مش مشاكل الجيم، دي مشاكلك انت يا استاذ، تمام؟ دي تروح تحلها مع خبير تغذيه، تمام؟ مش عند الجيم. ليه؟ لان الجيم ملوش دعوه بالكلام ده، انا بحدد ثقه الكلام، تمام؟ يلا اتفضل. بس كده يا رجاله، كده نكون خلصنا حلقه النهارده، ويا رب الفورمات اللذيذه دي تعجبكم يعني، وما تنسنوش بقى باللايك والسبسكرايب والحوارات اللذيذه بتاعتنا دي، وبس كده. سلام. طبعا كل الشكر للرجاله اللي بعتت لي وان هم شاركوا معانا في الفيديو، ويعني ربنا يديمها يا رجاله، وان شاء الله الفيديوهات اللي جايه برضو هسيب لكم اسقاط تانية وانتوا تقولوا بقى. خشوا واعمل فولو على الانستجرام، اعمل لايك وسبسكرايب للفيديو وشير وكده يعني. يلا.